رؤوف jamais هضر عليهم ولا حوس عليهم. رؤوف متلاهي غير بينا حنايا، يعايرني انا، زيدو يعاير شيرين، يعاير حفصه، يعاير نادى، قاعد يخلي غير فينا حنا، غير حنا في حنا يعايرنا. زعما jamais صراحة دار live وجبدهم ولا هضر لهم على بلادهم ولا هضر لهم على الملك تاعهم. ولا ملي نتفرج الريكوردات تاع رؤوف يخرجوا لي في التيك توك. هذه الفتنه، هذه فتنة بيناتنا حنا رانا مسامحين رؤوف. انا كارولين ما خلاو ما بقى فيا في برنامج تحكيك، وراني سمع عادي ولد بلادي، نعيا نمضغهم ما وصرتاش. زعما الفتنة اللي كان يدير فيها تعواش، jamais شت له record قاعد يعاير في المغاربة ولا قاعد يعاير في الملك، jamais. اصلا كون كان يعاير اصلا ما يجيش، يخاف على روحه. هذه اول نقطة. اصلا كون كان داير فتنة ولا ساب ولا شاتمكم اصلا ما يجيكمش.